السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد، كنتمنى تكونوا بخير وفي اتم الصحة. فيديو ديال اليوم غادي يكون عبارة عن عصير. هذا العصير غادي يكون المكونات ديالو هما البرتقال والتفاح كيجيو والجزر. هنا كنوريكم الجزر كيجي واحد المذاق رائع ما بين التفاح والبرتقال. هنا غادي ناخذ التفاح اللي انا نقيته، غادي نديرو في كاس ديال مونينكس، غادي نضيف له خيزو اللي سلقتوه في الماء، وغادي نضيف مركز الحامض. انا استعملت هنا جوج معالق كبارين، كيعطي واحد النكهة زوينة لهذا العصير وكيجي زوين بزاف. والسكر كيبقى حسب الذوق، انا استعملت جوج معالق كبار. وفي الاخير غادي نضيف عصير ديال البرتقال. رجعت معكم هنا بعد ما طحنت العصير، شوفوا القوام ديالو كيفاش كيجي ثقيل وزويون بزاف. كنتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم.